أبو أمرنا زفتر مرزام ألتاو سمعيت ويد مازي توكسيك إيموشن نبلهم بخميك نوجدو خنقطات أورا نخل زبل زقرب حتهم بزحات سبات أو أمرهم من عمتات كيم قاطيرهم لبهم تقيموا حقوقهم كساع زقبت صلة تشكيمهم بقوها بحركات حنا بولو زنورو بزحات يوم أتم سبات كيم مالتكو قوهرة وإيد كحسكاس زي مدر باي مالتيو لك قوهرة متشبات غيركم حسبوه حدا فلسفات هايبل سبي تصلى انت تصليخا نسخا اخا تغدا يبل انتي مالت ديو سب كتصلي خلخاكم اتي او مرخا زفطر التاو سمعيت وي دمات التاو كيميكال ابنات كامري فايبريت زغبر افتنايت سبي يكونن كم تحيال سوا نت عترو زبلعو كم تحيال مرزي نت متحاز نت بلقات زبلعو قيم قني صلي دما نامرخا نت معقوري زبلعو مصحف قدس بايبل كوترينا نصلوهم فتو نزرغمهم مرقو يبل بمخنياتيو እትጥቕሚ ንጸላእትኻ ዘይኮነስ ንባዕልኻ እዩ ኣእምሮኻ ሓራኽ ትወፅን እንታን እዩ ክልተ ፈለስቲ ነይሮምስ ውሕጅ እናሰገሩ ሓንቲ ሰበይቲ ውሕጅ ዘስግራሲ ኢና ረኺቦማ ሽዑ ከየስግርዋ ሕጊ ሃይማኖት ኣይፈቕደሎምን ምስ ሰበይቲ ክነኻኽኡ ኣብ ማእኸል ውሕጅ ጠምጢኖማ ከይኸዱ ድማ ሰብኣውነት ሕልና ተሰሚዕዎም ሽዑ እቲ ሓደ ፈላሲ ዝሕሸሉ ኢሉ ተሸኪሙ መስጊርዋ ሽዑ ነዊሕ ሙሉእ መዓልቲ ተጓዒዞም ኣብ ሓደ ገዳም ምስ በፅሑ እቲ ሓደ ፈላሲ እንታይ ኢልዎ عنتوس تجاكي خايلوا هي تاجرة نتاسبيتي تشكيم كاسجير كيا حق هيمانة تحس كايلوا أنت ودي أنا شو مسسجركوا أو يجري فيا أو يرسعيا نسخاجن كسا حجي أبرئ سخا تشكيم كيا اللي خايلوا بزحزن كنتات بزحات سبات نعمتات زأكل أو أمرهم سبات تشكيمهم يمزنورو كم زي عينت مهارت فيديوهات بس حكم تدليهم بريو جزاي إنلايتمنت لكم أب يوتيوب كترخبون تدخليهم أتوم ناي تيك توك ناي فيسبوك فلوراتي أب يوتيوب أتيهم سبسكرايب جبرو ساب حجي سبسكرايب جبركم ما تينكو كلكم يدلي أب كتسأل فيديو رحبنا باي باي